Aslam الناس الكل. Je vais un rappel concernant l'espace. Voilà, donc révision في l'espace. في l'espace نلقاو عندنا droite ou le plan ou sphère. Droite ديما عندها point vecteur directeur. Le plan point ou deux vecteurs directeurs ou bien le plan il passe par un point A et deux vecteurs normal N. Ou sphère عندها centre I ou rayon R. Je vais avec un exemple 1. Il considère trois points A, B et C. الأسئلة كلهم ce sont des questions classiques, juste pour rappeler. قالنا vérifie que ABC détermine un plan P. Petit b, vérifie que P d'équation x plus y moins 2 égale à 0. Petit c, soit delta droite passant par A est perpendiculaire à P. Droite liée passant par A est perpendiculaire à P. Donnez une représentation paramétrique de delta. Vérifie que I de coordonnées 3, 1, 0 est un point de delta. Question E, soit S la sphère de centre I et de rayon grand L égale racine 3. Caractériser S inter P, à l'intersection de la sphère au plan. Et question F, donner les équations cartésiennes des plans parallèles à P et tangent. Donc, بالنسبة للسؤال الأولاني كي قال لنا vérifier que ABC détermine un plan. تعرفوا الناس الكل تحسبوا AB تحسب AC. من بعد تشوف الديترمينون بون هنا تشوف انه كي ناخذ الديترمينون الاولاني موان 1 1 وموان 2 2 نلقاه ايغال à 0. Je peux rien dire tant que c'est égal à 0. Je passe pour calculer deuxième déterminant 1 0 2 1. 1 fois 1 c'est 1, 2 fois 0 0, 1 moins 0 c'est égal à 1 différent de 0. Donc je confirme que AB et AC non collinières et par la suite AB et C non alignés et donc ABC détermine un plan. في الكيستيون بيتي بي قالنا فيريفي كون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان بي هي دو بلان بي هي x plus y moins 2 égale à 0. Voilà donc هنا ساهل ياسر نعوضوا في ليكواسيون تاع البلان بي ça donne 0 كيف بالنسبه للبي نعوضوها في البلان نلقاوها 0 نعوضوا الكوردوني دو سي في البلان نلقاوها égale à 0 d'où l'équation du plan P هي x plus y moins 2 égale à 0. توا بالكيستيون بيتي سي هو جاب لنا معناتها كيستيون قال ديتيرمين دوني اون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دلتا qui est perpendiculaire à P. Voilà, donc droite هذه est perpendiculaire à P et passe par le point A. Ben, كي تبدا عندكم droite delta perpendiculaire à un plan P. هذا plan و droite delta c'est une droite perpendiculaire au plan. لاحظوا النورمال تاع البلان باش يكون هو يلعب دور الفيكتور ديريكتور تاع الدروات. والدروات هذه راهو قالنا passant par A qui est un point du plan. Ben, ساهل ياسر قلنا ان فيكتور نورمال دو بلان باش يكون هو الفيكتور ديريكتور دو سيت دروات دلتا. دونك البارامتريك نتاع الدروات دلتا نصنعوها ببوان كي ابارتيان سيت دروات هو قال باس بار ا وقال عندها الي باربونديكولار او بلان بي دونك النورمال تاع البلان سا سورا ان فيكتور ديريكتور دو سيت دروات. وهكا في الاخر نلقاو ليكواسيون تاع دلتا هي اكس ايكال 2 بلس الفا y ايكال الفا زد ايكال ا 0. بالنسبه للكيستيون بوتي دي نذكركم عطانا بوان اي وقالنا بينوا اللي هو ينتمي لدروات دلتا هذه. ساهل ياسر تعرفوا انه كيف تحبوا تبينوا بوان ينتمي لدروات تاخذ 3 وال1 وال0 هذوما تعوضهم لهنا وتلوج على الالفا لقينا انه الفا ايكال 1 الفا ايكال 1 دونك نفس الالفا نقولوا دونك اي سي ان بوان دو لا دروات دلتا خاطر لقينا نفس الالفا. تعداو كيستيون او هنا جاب لنا سفير او بلان وقالنا ديتيرميني ou bien caractériser l'intersection de la sphère et du plan P. اول شيء نعملوه هو تعرفوا نحسبوا الديستانس من I للبلان P. الكالكول تاع الديستانس من بوان للبلان ça peut se faire par la formule اللي فيها valeur absolue sur racine carrée تعرفوها. نحسبوا الديستانس من السنتر تاع السفير للبلان نلقاوها ايكال راسين كاري دو 2 اللي هي اقل من الريون تاع السفير راسين دو 2 انفيريور ستريكتومون راسين 3 دونك نقولوا انه اس اي بي سيكونس سويفون ان سيركل. باهي والا باش نبرهنوا اللي هي تقاطع في سيركل نحسبوا الديستانس من اي للبلان اي ديستانس من اي للبلان بي لكن دي نوتر فاسون سيت فواسي. علاش؟ على خاطر احنا عندنا البلان بي نتاعنا وعندنا الدروات دلتا هذايا سي لو بوان ا دلتا بوان اي السفير نتاعنا السونتر نتاعها اي السفير نتاعنا السونتر نتاعها اي دونك الديستانس من السونتر نتاع السفير للبلان بي نجمو نشوفوه هو الديستانس من اي للبروجيتي اورتوغونال نتاع اي على البلان بي اللي هو البوان ا. دونك الA هو بروجيتي اورتوغونال لاحظوا هنا A هو بروجيتي اورتوغونال دو اي سور بي. على هذايا الديستانس من اي للبلان بي نجمو نشوفوها هي ديستانس اي ا كيما كتبت لكم هنا ديستانس من اي للبلان بي. اي ا هي نورم دو اي ا
تحسبوا النورم دونك تلقاو راسين دو 2 سي ستريكتومون انفيريور ا ار. فوالا هاو علاش خاطر هي ديجا لاحظنا بروجيكتور orthogonal دو اي سور لو بلان بي. اس انتر بي سيركل، السيركل هذه باش نوجه لها على السونتر، دونك السونتر نتاعها باش يكون شنو في الحاله هذه؟ باش يكون ا، مش صعيب ياسر لان السونتر تاع السيركل الانترسكسيون، علاش؟ خاطر ا هو لو بروجيتي اورتوغونال نتاع السونتر نتاع السفير اي على البلان بي. تعرفوا السونتر نتاع السيركل دانترسكسيون، السونتر نتاع السيركل دانترسكسيون باش يكون هو بروجيتي اورتوغونال دو سونتر دو لا سفير سور لو بلان بي اللي هو عندنا لهنا ا. فوالا. باهي، وبالنسبه للريون تاع السيركل دانترسكسيون تعرفوا الفورمول هي ار ايكال راسين كاري جران ار كاري الا ديستونس او كاري، نلقاوها 1 كيما نشوفوا في التصوير لهنا. بيان. الكيستيون اللي بعدها قال لكم لو جولي على لي زيكواسيون دو بلان كيو كيو بريم اللي هما طونجون للسفير، دو بلان طونجون للسفير، عندنا بلان كيو كيو وبلان كيو بريم، هذوما دو بلان طونجون للسفير وباراليل ا بي. قال لكم يحب يلقى لي زيكواسيون تاع لي بلان كيو اي كيو بريم. نذكركم انه كي يبدا كيو باراليل ا بي معناتها كيو هذايا باش يكون عنده نفس الفيكتور نورمال كيما لو بلان بي بالضبط خاطر هو موازي ليه. دونك ليكواسيون تاع كيو باش تكتب اكس بلس y بلس دي ايكال 0. فوالا. يبقى كومون تروفي دي. بين عندنا معلومه، هو قال لكم البلان كيو هذايا الي طونجون للسفير، الي طونجون للسفير، هذه مهمه ياسر. بلان كيو طونجون للسفير يعني ديستونس من السونتر نتاع السفير للبلان كيو باش تكون قدها قد الريون تاع السفير. بون ديستونس من اي للكيو عندنا فورمول، نعوضوا اي في ليكواسيون تاع كيو نقسموا على راسين كاري دو 2 اللي هي جبناها من هنا 1 او كاري بلس 1 او كاري، وهنا تلاحظوا اللي بلس 0 فوا زد يعني زد قبلها ثم 0 سي بلس 0 كاري دونك سا شونج ريان ايكال راسين 3. وهكا نلاحظوا عندنا ايكواسيون فيها لانكونو دي نتاعنا. باهي فالور ابسولو دو 4 بلس دي ايكال راسين دو 6، ضربنا هذه في هذه 4 بلس دي داخلين ايكال راسين دو 6 ولا 4 بلس دي ايكال موان راسين دو 6. دي باش تكون ايكال راسين دو 6 موان 4 ولا دي ايكال موان راسين دو 6 موان 4. فوالا. اون فوا لقينا دي نتاعنا نعوضوا مره دي براسين دو 6 موان 4 ومره نعوضوا دي بموان راسين دو 6 موان 4، وهكا نلقاو لي دو بلان كيو كيو بريم اللي هما طونجون للسفير وباراليل ا بي. نتعداو ليكزومبل الثاني. هنا قالنا سوا اس سفير دو سونتر اي دوني اون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان بي طونجون ا اس اون بي. دونك ننصحكم باش تصوروا عنده سفير اس، هذه السفير نتاعنا دو سونتر اي وشبه طونجون، وعندنا البلان بي طونجون للسفير، طونجون للسفير في النقطة بي. يحب يلقى ليكواسيون كارتيزيان تاع بي. بيان، باش نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تاع بلون ديما نستحقوا بوان وفيكتور نورمال. فوالا دونك ساهل ياسر نشوفوا انه لو بوان دو كونتاكت هو بي، يعني نذكركم انه اي بي هذا باش يكون فيكتور نورمال خاطر بي هي بروجيكتور اورتوغونال تاع اي على البلان بي، يعني اي بي باش يكون فيكتور نورمال تاع البلان بي. وهكا ربحنا الا والبي والسي نتاع البلان، الا والبي والسي نتاع البلان. تبقى الدي نتاعنا، دونك باش نلقاو الدي هذه احنا حاجتنا ببوان ينتمي للبلان. دونك بور تروفي دي ها قال لكم هو طونجون، راهم طونجون في البوان بي. دونك البوان بي هذايا ابارتيان او بلان بي، نعوضوه في ليكواسيون تاع البلان بي ومن غادي نخرجوا الفالور تاع دي لقيناها 3، دونك تعوضوها في ليكواسيون. بيان، هنا تعلمنا كيفاش نذكركم نلقاو ايكواسيون كارتيزيان دان بلان طونجون اون سفير. دونك البوان دو كونتاكت هذاك بي سي ان بوان دو بلان، والاي بي هذايا باش يكون فيكتور. اكزومبل 3 خذا بلان المره هذه معروف والسفير هذه دو سونتر دبليو وطونجونت ا بي، دوني اون ايكواسيون دو لا سفير. فوالا نعملوا التصويره نتاعنا لهنا سفير طونجونت للبلان بي، السونتر تاع السفير دبليو معروف الكوردوني نتاعو 1 2 1، والبلان بي معروف ليكواسيون تاع البلان بي قال لكم عليها هي 2x بلس z موان 1 ايكال 0. دونك السفير هذه هو يلوج عليها، يلوج على ليكواسيون تاع السفير. باش نلقاو ليكواسيون تاع السفير نذكركم يلزم نعرفوا لها السونتر والريون. السونتر عطاهولنا هكا معروف دبليو ناقص الريون. اي هو اش قال على السفير طونجونت، السفير طونجونت للبلان. مادام السفير طونجونت للبلان بي معناتها الريون تاع السفير هذايا، الريون تاع السفير باش يكون هو قد الديستونس من السونتر نتاع السفير دبليو للبلان بي. دونك الريون تاع السفير هو الديستونس من السونتر تاع السفير للبلان بي. نحسبوها نلقاوها 2 سور راسين دو 5. اون فوا ولينا نعرفوا السونتر والريون نجمو نكتبوا ليكواسيون تاع السفير نتاعنا هي اكس الا 1 هذايا 1 او كاري بلس y موان 2
هذيك 2 au carré plus z moins 1 au carré égale rayon au carré. Rayon au carré, يعني 2 sur racine de 5 au carré, il y a 2 au carré, 4 racine de 5 au carré, c'est 4 sur 5. L'exemple 4. هنا عطانا droite delta au plan P. قالنا vérifie que delta et P sont séquents. كيفاش نثبتوا droite au plan séquent؟ سهل ياسر. ناخذ الفيكتور ديريكتور تاع droite، vecteur normal تاع البلان P ونعملوا produit scalaire نتاعهم. نلقاوه différent de 0 donc delta et P sont séquents. توا كيفاش نلقاو ال I؟ donc عندنا plan P والدروات دلتا هذه séquente avec le plan تقصوا في point I. كيفاش نلقاو الكوردوني تاع I؟ سهله ياسر، باش نعملوا سيستيم باش تلقى فيه ليكواسيون هذه ريبريزونطاسيون بارامتريك تاع دروات دلتا، وهذه ليكواسيون كارتيزيان تاع البلان بي. نعاود اكس يكغيك زد في ليكواسيون تاع البلان، نخرجوا الفا نتاعنا قداش تجي، ومن الغادي الفا باش نعوضوها لهنا في الاكس يكغيك زد تلقاو الكوردوني تاع اي نتاعنا البوان دانترسيكسيون. دونك كيما تشوفوا هنا سا سيرا دو كوردوني 0 1 0. بيان l'exemple 5. هنا عطانا دروات دلتا ودروات دلتا بريم. قالنا vérifie que delta et delta prime sont séquentes en un point I. deux droites حاب يبينهم séquentes في نقطة I. كيفاش نبينوا دو دروات séquentes في نقطة I؟ وهنا تلاحظوا انه عطانا الكوردوني تاع I. كيفاش نبينهم دو دروات séquentes في نقطة I؟ I عطاها لنا هي شنو هي 2 moins 1 0. ساهل ياسر. نثبتوا انه I اول شيء ينتمي دروات دلتا، ومن بعد نثبتوا انه I هذاك راهو بوان من دروات دلتا بريم. دونك شنو صار؟ انه I هي نقطة مشتركة بين دروات دلتا ودروات دلتا بريم. لكن ما ننساوش نثبتوا انه فيكتور ديريكتور تاع دلتا وفيكتور ديريكتور تاع دلتا بريم الزوز نو سون با شنو نو سون با كولينيير. علاش؟ باش نجيو في الكا هذايا هاكا سيكونت اون اي ودلتا ودلتا بريم ماهمش كولينيير، خاطر كان جاو كولينيير وعندهم بوان كومان ينجموا يكونوا كونفوندو. دونك لازم نثبتوا انه الفيكتور ديريكتور تاع دلتا وفيكتور ديريكتور تاع دلتا بريم نو سون با كولينيير. باش قال لنا دوني اون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان بي كونتونون دلتا اي دلتا بريم. باش تاخذوا هنا باش نصور التصوير هنا. دونك عندنا plan P qui contient les deux droites delta ou delta prime. الفيكتور ديريكتور الاولاني والفيكتور ديريكتور الثاني هذوما U تاع دلتا و U بريم تاع دلتا بريم نجمو نعتبروهم هما دو فيكتور ديريكتور تاع البلان. والبوان انترسيكسيون هذاك تاع دو دروات هو سي ان بوان دو بلان. من البلان بي بتاعنا اللي هو كي كونتيان لي دو دروات دلتا و دلتا بريم باس بار اي وعنده دو فيكتور ديريكتور U دلتا U دلتا بريم. في الحالة هذه نجمو نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تاع البلان بي. il suffit d'écrire déterminant IM U delta prime égale à 0 avec نذكركم M هنا راهو باش تاخذوا بوان دو كوردوني X Y Z تحسبوا ديتيرمينون تحطوه égale à 0 تحسبوها بشوي بشوي حتى تلقاو ليكواسيون في الاخر ليكواسيون كارتيزيان دو بلان بي. Exemple 6. هنا خذا دو دروات دلتا اي دلتا بريم. قال لي vérifie que delta et delta prime sont strictement parallèles. دو دروات strictement parallèles. اول شيء نخرجوا فيكتور ديريكتور تاع الاولانيه وفيكتور ديريكتور تاع الثانيه ونبينوا ونثبتوا اللي هما كولينيير. بهذه الكولينيير تعطينا اللي هما باراليل، لكن هو قال ستريكتومون باراليل. كاش نعملوا؟ ناخذوا بوان من دروات منهم، ناخذوا ا بارتيان دلتا ونمشيو نبينوا له انه ا ما ينتميش لدلتا بريم. دونك هما متوازيين، ثم نقطه تنتمي لواحده منهم ما تنتميش للاخرى. هذا يخلينا نقولوا اللي هما ستريكتومون باراليل. باهي كيسيون 2 يقول لي دوني اون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان بي كونتونون دلتا اي دلتا بريم. كيما تشوفوا في التصوير اللي هنا le plan P contient droite delta ou droite delta prime. نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تاعو البلان بي هذايا لازم نعرفوا فيكتور ديريكتور الاولاني خذيناه هو الديريكتور تاع دلتا وخذيو عندنا بوان ا على دروات دلتا ونزيدو ناخذوا بوان بي من دروات دلتا بريم. اش يصير؟ تحصلنا دو فيكتور ديريكتور يو دلتا والا بي هما دو فيكتور ديريكتور تاع البلان. هما دو فيكتور ديريكتور تاع البلان يو دلتا و ا بي ونزيدو معاهم بوان ا من يتعدى البلان نحطوا ديتيرمينون ايكال 0 كيما تعرفوا ديتيرمينون تاع U delta AB ou AM égale à 0 حتى نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تاع البلان بي نتاعنا. Exemple 7. عندنا سفير دو سونتر I et passant par A. يقول لك السفير نتاعك راهو السونتر نتاعها I وتتعدى من البوان A. يقول لك اعطيني ليكواسيون تاع السفير. كيفاش نلقاو ليكواسيون تاع السفير هنا؟ نستحقوا السونتر. عندنا السونتر شنو ناقص؟ الريون. بحكم السفير مالها هي السونتر نتاعها I تعدى من A. فوالا هذه السفير السونتر نتاعها I وتعدى من بوان ا. الريون تاعها شنو باش يكون؟ الريون باش يكون هو اي ا. هذا اي ا هو الريون تاع السفير. نحسبوا النورم دو اي ا نلقاو راسين دو 5. دونك هكا نجم نلقى ليكواسيون تاع السفير هي اكس موان 1 او كاري بلس y موان 0 او كاري سونتر هذاك بلس زد موان 2 او كاري ايكال ا ريون او كاري. هذايا هو تبان سا سي لو ريون او كاري يعطينا راسين دو 5. ما نساوش نحطوا ار او كاري في الاخر.
باهي ليكزامبل 8 نحب نذكركم اذا كان عندكم ا بي سي 103 بوان دو بلان بي و ا بي سي زاد 103 بوان كي ابارتيان ا اون سفير، في الحاله هذه راهو اس انتر بي بحكم عندهم اكثر من نقطه مشتركه، اتفقنا بيناتهم اكثر من نقطه مشتركه ا بي سي ا بي سي، نقولوا اس انتر بي راهو باش يكونوا يتقاطعوا سيرمون في سيركل. السيركل هذه تكون سيركونسكريت او تريونغل ا بي سي، دائره محيطه بالمثلث ا بي سي. فوالا نتعداو نشوفوا ليكزامبل. دونك 9 هنا قالنا اس سفير دو سونتر اي دو ريون ار. مثلا تبدا في اكزرسيس يقول لك السفير نتاعك راهي السونتر نتاعها اي والريون ار، يقول لك مونتري كو ا بي ايت ان ديامتر دو لا سفير. عنده سفير كيما هكا ها سفير، يقول لك بين انه ا بي سي ان ديامتر دو لا سفير. ساهل ياسر. شنو نعملوا اول شيء؟ نمشيو نبينوا انه الديستانس ا بي هذيك ديستانس من ا ل بي هي الدوبل تاع الريون، نحسبوها نورم دو ا بي نلقاوها هي دو فوا الريون تاع السفير، لكن ما ننساوش ينجم يكون البوان ا و بي والبرا، و ا بي هذايا الطول نتاعو ينجم يكون دو ار، لكن ا بي موش ديامتر، هاك علاش لازم نزيدو معاها النقطه هذه مهمه ياسر، نزيدو نثبتوا لي ا و بي سون دو بوان دو لا سفير. دونك ثبتوا لي ا و بي دو بوان دو لا سفير، والديستانس ا بي هي الدوبل تاع الريون، وقتها نقولوا راهو ا بي ايت ان ديامتر دو لا سفير. اكزامبل 10 عندي سفير وبلون يتقاطعوا في سيركل، السونتر نتاعها هاش والريون ار. باهي عندنا سفير اس السونتر نتاعها دونك سوا ديزون اي، وهذايا بلون بي يتقاطعوا في سيركل، السونتر نتاعها هاش والريون هو بوتي ار. باهي ساعات يجي سؤال يقول لك مونتري كو ا ابارتيان او سيركل سي، هذاك سيركل انترسكسيون عنده نقطه ا يحب يثبت لي تنتمي للسيركل. باش تقول لي نعوضوا ا في ليكواسيون تاع السيركل، السيركل ما عندهاش اون ايكواسيون كارتيزيان في الاسباس سيركل. كيفاش نعملوا باش نثبتوا ا ينتمي للسيركل؟ نمشيو نبينوا انه اول شيء ا ابارتيان للسفير، نثبتوها ا ابارتيان للسفير، نعوضوها في ليكواسيون تاع السفير نلقاوها فيريفي، ومن بعد نعوضوا انه نبينوا انه ا ابارتيان للبلون بي. ايش يصير؟ ا بوان من السفير ا بوان من البلون، دونك ا ابارتيان لاس انتر بي اللي هو سيركل سي، وهكا نثبتوا انه ا سي ان بوان دو سيركل سي. والا طريقه اخرى باش كيفاش نبينوا انه ان بوان ابارتيان للسيركل سي. بون هي السيركل سي نتاعنا هذه السونتر نتاعها هاش والريون نتاعها بوتي ار، تحب تبين بوان ا ينتمي للسيركل سي هذه ساهل ياسر، الديستانس من الهاش للأ لازم تكون الريون فوالا، وما ننساوش باش نزيدو نثبتوا انه ا سي ان بوان ابارتيان للبلون وين مصوره السيركل. هذه راهو مهمه ياسر، ما يكفيش تبدا ديستانس من الهاش للأ هي الريون باش نقولوا ا سي ان بوان دو سيركل في الاسباس، لازم نثبتوا انه ا موجود في البلون بي، بلون كونتونون لو سيركل، كونتونون لو سيركل سي، هذا البلون اللي فيه سيركل سي بي. دونك اش يلزم ديستانس من الهاش للأ قد الريون تاع السيركل، لكن ا يلزم موجود في البلون موش لبرا. هذوما دو فاسون بوسيبل بور بروفي كان بوان ابارتيان في الاسباس. اكزامبل 11 عندنا سير وبلون يتقاطعوا في سيركل سي، سير وبلون يتقاطعوا في سيركل سي، الريون تاعها ار، دونك نعرفوه الريون تاع السيركل دون فاسون اوتر باش يلقاه. باهي يقول لك مونتري كو ا بي سيت فوا سي ان ديامتر دو سيركل. كيفاش نبينوا انه ا بي هو ديامتر من السيركل؟ ساهل ياسر، باش نبينوا ا بي ديامتر نتاع السيركل، اول شيء نبينوا انه الا بي الطول نتاعو هو الدوبل تاع الريون، دو فوا الريون تاع السيركل، وما ننساوش باش نبينوا زاده كيما في الكام تاع السفير انه ا و بي هما دو بوان دو سيركل سي، وتعلمنا وقلت لكم ديجا في ليكزامبل اللي فات كيفاش نبينوا دو بوان سون دو بوان دو سيركل سي. باهي اذا كان ا و بي دو بوان دو سيركل، ا بي هي الطول نتاعو دوبل تاع الريون، دونك ا بي سي ان ديامتر دو سيركل، فوالا سي ان ديامتر دو سيركل سي. كيسيون 2 ينجم يقول لي اون ديدوير الور هاش لو سونتر تاع السيركل سي، ما تشيلوش على هاش السونتر تاع السيركل، ساهل ياسر، بحكم ا بي هو ديامتر كيما تشوفوا هنا ا بي هو ديامتر، السونتر نتاع السيركل هاش باش يكون هو الميليو، هاش باش يكون هو الميليو نتاع ا بي، والميليو نتاع ا بي لو جوب بطريقه سهله هو اكس ا بلس اكس بي سور 2 y ا بلس y بي سور 2 زد ا بلس زد بي سور 2، وهكا نلقاو السونتر نتاع السيركل. اكزامبل 12 ناخذ 3 بوان ا بي سي، يقول لي مونطري كو ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ا. بون ساعات يجي يقول لك بين لي تريونغل هذايا ا بي سي قائم ريكتونغل اون ا. كيفاش نجاوب؟ نحسب برودوي سكالير ا بي سكالير ا سي، نحسبوه نلقاو ايكال ا 0، دونك نقولوا دو ا بي اورتوغونال ا سي، وهكا يولي ا بي سي تريونغل ريكتونغل اون ا.
Ben, question 2. Donnez le centre I et le rayon R, centre I, ou le rayon R نتاع cercle C circonscrit au triangle ABC. يلوج على السنتر والريون نتاع الدائرة المحيطة بالمثلث ABC. نتصور تعرفوها هذه. السيركل سي كيبدا ا بي سي كيما كتبت هنا ا بي سي تريونجل ريكتونجل اون ا، مالا السيركل المحيطه به السيركل سي هذيك باش يكون الديامتر نتاعها هو الوتر، هو ليبوتينوس بي سي. دونك مادام بي سي هو الديامتر، الريون السونتر نتاع السيركل باش يطلع هو الميليو نتاع بي سي، السونتر نتاع السيركل هو باش يطلع الميليو نتاع بي سي، والريون نتاع السيركل هو ديستونس بي سي على 2، والزوز نجمو نحسبوهم بطريقه سهله. دونك هذه تنساوهاش معناتها تحفظوها. ا بي سي تريونجل ريكتونجل اون ا. دونك السيركل سيركونسكري للتريونجل ا بي سي الديامتر نتاعها هو بي سي الوتر ليبوتينوس. اكزامبل 13. دوني ان ايكواسيون كارتيزيان دو بلان بي، وهنا البلان بي نحبوا نقولوا راهو اسمه بلان ميدياتور دو سيغمون ا بي. باهي شو معناتها بلان ميدياتور تاع سيغمون ا بي؟ هو بلان باش يكون عمودي على السيغمون. البلان نتاعنا بي هذايا باش يكون عمودي على السيغمون ا بي في الميليو نتاعو، بلان بيربونديكولار على ا بي في المنتصف نتاع ا بي. باهي كيما تشوفوا في التصوير لهنا ا بي ينجم يلعب هو دور الفيكتور نورمال تاع بي، وهكا دونك نسميو لقينا الا ولقينا البي ولقينا السي نتاع البلان. الا والبي والسي لقيناهم من هنا بحكم ا بي باش يكون الفيكتور نورمال تاع البلان. شو تبقى ناقصه؟ تبقى ناقصه الدي تاع البلان. الدي هذيك كيفاش لوجها؟ ساهل ياسر. احنا قلنا البلان بي هذاك باس بار اي والاي هو مليون تاع بي. نمشيو نلوجوا على الكوردوني تاع اي اكس ا بلس اكس بي سور 2 y ا بلس y بي سور 2 زد ا بلس زد بي سور 2، ونقولوا ان هو ابارتيان او بلان بي وبي هو نخرجوا دي اكوات ايغال، وهكا نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تاع البلان ميدياتور تاع سيغمون اللي هو عمودي على السيغمون. اكزامبل 14. عندنا دروات دلتا x égale 1 moins alpha, y égale alpha, z égale à 0 avec alpha appartient à r. هذه هي ريبريزونطاسيون بارامتريك تاع دروات دلتا، وعندنا ايكواسيون تاع سفير. باهي الكيستيون يمكن نكونوا ماش متعودين بها، دونك بليتو هذه متعودين بها اس انتر دلتا يلوج على التقاطع نتاع سفير تقاطع تاع سفير ودروات. صحيح هذه سي كيلكو شوز دو ممكن يكون جديده، يعني كيفاش نلوجوا التقاطع نتاع سفير ودروات سهله ياسر. نعملوا سيستيم نحطوا فيه هنا البارامتريك تاع دروات دلتا، ولا نحطوا ليكواسيون كارتيزيان تاع السفير كيما تخدم كيما بالضبط. نخدموا الانترسيكسيون تاع دروات وبلان، انترسيكسيون تاع دروات وبلان، انترسيكسيون تاع دروات وسفير. نعوضوا اكس والواي والزد في ليكواسيون تاع السفير باش نخرجوا لي فالور دو الفا. تنجم تلقى الفا عندها دو فالور تاع الفا ايكال 1 ولا الفا ايكال 0 كيما نشوفوا لهنا. باهي هنا مادام عندنا دوز الفا باش نمشيو نعوضوهم لهنا في البارامتريك تاع الدروات. كيف بالنسبه للالفا هذه نعوضوها لهنا في البارامتريك تاع الدروات باش نلقاو دو بوين دانترسيكسيون، وهذا لوجيك برشا. الدروات دلتا في الكام تاعنا هذا ال بيرس لا سفير، تنقب السفير في دو بوين، بوين اي و بوين جي. كيما تنجم تكون دروات في حالات اخرى طونجونت للسفير، كيما تنجم تكون الدروات نتاعنا ديسجوانت مع السفير بعيده على السفير. اذا كان طونجونت للسفير كون مؤكدين هنا باش نلقاو الفا واحده، فالور تاع الفا برك، خاطر نسمى ان سول بوين اون كومان بين دروات والسفير كي يبداو طونجونت. واذا كان دروات بعيده على السفير هنا نكونوا متاكدين انكم ما تكونوش تلقاو الفا، ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، دونك باش يكونوا الدروات بعيده على السفير. دونك ثما تروا كا كان لقيتو دو سوليسيون دو الفا راهي الدروات 50 مع السفير في دو بوين، كان لقيتو الفا واحده راهي الدلتا طونجونت للسفير في نقطه، واذا كان لقيتو حتى فالور تاع الفا ما ثم حتى سوليسيون دونك الدروات دلتا راهي بعيده على السفير يتسموا ديسجوانت. اكزامبل 15. توا هنا ساعات يجيب لي سؤال يقول لي مستنسين بي فيريفي كو ا بي سي ديترمين ان بلان بي، ومن بعد يقترح عليا فيكتور ان ويقول لي فيريفي كو ان هذا ايت ان فيكتور نورمال ا بي. يجيب لنا فيكتور ان 2 3 موان 1 يقول لي فيريفي كو الفيكتور ان هذا سي ان فيكتور نورمال للبلان بي. باهي كيفاش نتصرف هنا؟ ساهل ياسر. نمشيو نعملوا ان سكالير ا بي نحسبوه بشويه نلقاو ايكال 0. تعمل ان سكالير ا سي ايكال 0، الاولى تعطيك ان اورتوغونال او فيكتور ا بي، الثاني تعطيك ان اورتوغونال او فيكتور ا سي. دونك في الحاله هذه نقولوا ان فيكتور نورمال او بلان بي. كيما تشوفوا في التصوير هنا البلان بي نتاعنا يكونتيان 3 بوين ا بي اي سي، دونك عنده دو فيكتور ديريكتور ا بي و ا سي. كيفاش نحب نثبت انه ان هذاك فيكتور نورمال على البلان،
نبينوه اللي هو اورتوغونال ا بي وفي نفس الوقت اورتوغونال ا سي. دونك ان في الحاله هذه باش يكون فاكتور نورمال او بلان بي. بون اكزومبل 16 ينجم يجيب لي 3 بوان ا بي سي ويقول لي هذوما 3 بوان qui déterminent un plan P. Vérifiez que W est le centre du cercle circonscrit au triangle ABC. يحب يبين ان W اقترح نقطه ويقول لي يبين W ان هي مركز الدائره المحيطه بالمثلث ABC. لهنا الانسان باش يقول نحسب ديستونس دبليو ا، نحسب ديستونس دبليو بي، ونحسب ديستونس دبليو سي، ونلقاهم قد دونك نقول انه جاوبت على السؤال. نقولوا لا داكوردو نحسب دبليو ا دبليو بي دبليو سي نلقاهم كلهم قد، لكن شنو نعمل؟ يلزم نزيدو نثبتوا انه دبليو هذاك موجود في البلان بي باش ما يبداش بوان دبليو خارج برا من البلان. تنجموا تلقاو بوان خارج برا من البلان يبعد نفس البعد على ا وعلى بي وعلى سي. هيك علاش هذه تري امبورطون باش نثبتوا زياده على الريزلتا الاولاني هذايا نزيدو نثبتوا انه دبليو سي ان بوان دو بلان باش نقولوا دبليو هو السونتر تاع السيركل سي. سوا يعطينا مثلا في اكزرسيس اكزومبل 17 يعطينا بلان بي ليكواسيون كارتيزيان تاعو معروفه، بلان كيو ليكواسيون كارتيزيان تاعو معروفه، يقول لي مونتري كو بي اي كيو سون دو بلان سيكون. يقول لي مونتري كو بي اي كيو سون سيكون سويفون اون دروات دلتا ديكواسيون كارتيزيان اكس ايكال y ايكال زد ايكال. باهي هنا معناتها ثم سؤال باش نجاوبوا عليه كيفاش نبينوا بي اي كيو سون سيكون. باهي بي و كيو باش نبينوا اليوم سيكون يلزم تعرفوا الريزلتا، يلزم النورمال تاع البلان بي والنورمال تاع البلان كيو ما يكونوش كولينيير. نحسب ديتيرمينون صغير نلقاه ديفيرون دو زيرو نقولوا ان بي ان كيو نو سون با كولينيير، اي بار لا سويت بي اي كيو سون سيكون. اي كيفاش نثبتوا اليوم سيكون في الدروات دلتا هذه؟ ساهل ياسر، نمشيو نبينوا لي دلتا هذيك انكلوز دون لو بلان بي ونبينوا انه دروات دلتا هذيك انكلوز دون لو بلان كيو، معناتها موجوده في البي وموجوده في الكيو. دونك هذيك هي دروات دلتا هي الانترسيكسيون تاع لي دو بلان بي اي كيو. 18 هنا جو كونسيدير دو بلان بي اي كيو. ساعات يجي سؤال هنا يقول لي مونتري كو بي اي كيو سون ستريكتومون باراليل، مش باراليل انا يقول لي ستريكتومون باراليل. الاجابه على السؤال هذاك اذا ثم ستريكتومون كلمه ستريكتومون باراليل تكون سريعه برشا وبالطريقه هذه نقسم ا على ا بريم بي على بي بريم ا على ا بريم بي على بي بريم سي على سي بريم نلقى ديفيرون دو دي سو دي بريم ونقول اليوم ستريكتومون باراليل. لو كان جا قال لي مونتري كو بي اي كيو سون باراليل تو سامبلومون من غير كلمه ستريكتومون نجم نجاوب بطريقه اني نبين نورمال ونورمال يسون كولينيير. فوالا 19 لهنا اكزومبل هذايا اللي تري انتريسون ياخذ سفير اس ام donc x carré plus y carré plus z carré plus 4my moins 2 fois m plus 2 z plus 4m égale à 0. السؤال الاولاني هنا باش يقول لي montrer quel que soit m appartient à R, SM est une sphère de centre IM et de rayon RM qu'on déterminera. سهله ياسر الاجابه لهنا، تعرفوا انكم باش تجيبوا لي زيكس بحذا بعضهم لي زيكغيك بحذا بعضهم وزاد بحذا بعضهم. باهي اكس كاري بلس y بلس هذه 4 ام باش نقسمها على 2 تعطيني 2 ام او كاري موان 2 ام او كاري. بون من بعد باش تجي عندنا بلس عندنا هنا زد كاري موان 2 فوا ام بلس 2 فوا زد. هذه 2 هذه ما ننشرهاش ما ننشرش لهنا نخليها كيما هكا. علاش؟ بخاطر باش نقسم بسهوله على 2 تعطيني ام بلس 2 au carré الا ام بلس 2 au carré plus 4m égale à 0. الوغ دونك اذا كان باش نكملوا الكالكول الاخر باش نلقاو هنا باش نلقاو لي كونستونت تاع تاع اليمين هي 5m carré plus 4 quelque chose de strictement positif quel que soit m appartient à R. مادام الكونستونت تاع تاع اليمين strictement positif quel que soit m appartient à R دونك نقولوا لي SM est une sphère de centre IM de coordonnées كيما تشوفوا هنا 0 هنا plus 2m donc moins 2m وهنا moins entre parenthèses m plus 2 c'est m plus 2 والريون هو رacine carrée de 5m carré plus 4. voilà. دونك هنا بليتو نتعداو الكيستيون الثانيه تابعه للاكزرسيس هذايا. نذكركم انه السفير نتاعنا السنتر نتاعها هو اي ام دو كوردوني 0 moins 2m et m plus 2. c'est un point variable, c'est un point qui varie, c'est un point variable. علاش variable؟ على خاطر كل ما تبدل الفالور دو ام الا والبوان اي ام يفا شونجي دو بوزيسيون. شوش قال لكم؟ عطاك دو بوان ا و بي وقال لك فيريفي كو اي ام هذايا فاري سور لا دروات ا بي لورسكو ام فاري دون ار. كيفاش نثبتوا هذايا؟
الطريقه الحقيقه معناتها الى فاسيل ومؤكد انكم معناتها التلامذه الكل تعرضتوا لها في وسط العام. دونك ايام هو دي كوردوني 0 موان 2 ان بلس 2. هنا نستنتج انه ايام فاري مبدئيا يتنقل il varie sur la droite delta dans une représentation paramétrique qui est x égale 0, y égale moins 2m moins 2m ou z égale m plus 2 m plus 2 avec m appartient à r. Donc im varie sur la droite delta dans une représentation paramétrique est la suivante. ابقى شو يميزال يستنى منه انه شفتوا انه دلتا هذيك بوي اون مونتر كو دلتا هي نفسها دروات ا بي. كيفاش نبينوا اللي دروات دلتا هذيك هي نفسها دروات ا بي؟ سي تري سامبل. نمشيو نبينوا انه ا تنتمي للدروات دلتا، تعوضوا ا لهنا وتلقاو نفس الان، وبعد تعوضوا ان تبينوا انه بي تنتمي للدروات دلتا، وفي الحاله هذه تقولوا راهو ايام فاري سور لا دروات ا بي اللي تكون نفسها دروات دلتا. دونك هي مبدئيا الفاري سور سيت دروات دلتا 0 من هكا موان 2 زين موان 2 زين ام بلس 2 ام بلس 2، ومن بعد نثبتوا لي ا ينتمي لدروات هذيك وبي تنتمي لدروات هذيك. دونك نقولوا انه اي ام فاري سور سيت دروات دلتا اللي هي نفسها دروات ا بي. باهي ساعات في نفس ليكزارسيس يجيب لكم بلان بي ديكواسيون مثلا كيما هنا اكس بلس واي بلس 2 زد بلس 2 ايكال 0. يقول لك ديسكوتي السؤال مستانسين به ديسكوتي suivant la valeur de m la position relative de la sphère Sn et du plan P. كيفاش نعملوا بوزيسيون ريلاتيف تاع السفير والبلان؟ شنو قال لك؟ اون كالكول ديستانس، نحسبوا الديستانس منين؟ بون هو قال لك حسب الام اعطيني بوزيسيون تاع السفير والبلان، ينجموا يكونوا كيفهم هما يا سيكون يا طونجون يا ديسجوان حسب الفالور دو ام. اون فا ديسكوتي سا. طريقه سهله. اول شيء باش نقارنوا بين ديستانس من السونتر تاع السفير سونتر ايام حتى البلان بي، نحسبوها اون فونكسيون دو ام. باش تجي تحسبوا الديستانس من السونتر تاع السفير للبلان، وباش نقارنوها افيك لو ريون. باش نقارنوا هنا ننصحكم باش تعملوا ديستانس او كاري الا ار او كاري، ديستانس او كاري الا ار كاري، باش توحدوا المقامات وكل شيء، باش تلقاو ان ثم هنا اون جينيرال يطلع سكون دوغري، سكون دوغري اون ام، ايكواسيون سكون دوغري اون ام. باش تعرفوا لي سيني نتاعها تحطوها ايكال زيرو، باش تخرجوا دو فالور ام بريم و ام سكوند. عندكم البرا سيني دو ا والداخل سيني دو موا ا. لهنا كوم بار اكزومبل حطيت السيني هنا بالبرا بلس والداخل موان باش تخدموا باش نشوفوا البوزيسيون شنو تكون. دونك دي كاري لا ار كاري كي يبدا بوزيتيف معناتها ديستانس اكبر من الريون يعني 10 جوان. هنا كي يبدا ديستانس دي كاري لا ار كاري سي نيجاتيف، نفهم اللي دي اقل من الريون يعني باش يكونوا سيكون. وقيل دي كاري لا ار كاري اونكور اون فوا هنا بوزيتيف مع ديستانس اكبر من الريون باش يكونوا 10 جوان. وقيل دا ايكال زيرو لهنا راهم السفير والبلان باش يكونوا طونجون. دونك اكيد انه هو سي ان رابيل كي سي في ان بو رابيد هما دوما لي ريزلتا دوما. دونك اكزومبل 20 نورمالمون هذا الاكزومبل الاخراني نتفكروا انه اذا كان قال لي مونطري كو لي بوين ا بي سي اي دي نو سون با كوبلانير، يقول لي بين لي بوين نو سون با كوبلانير، نحسبوا ديتيرمينون ا بي ا سي اي ا دي. ناخذ بوين نحسب 3 فيكتور ا بي ا سي ا دي نحسب لهم الديتيرمينون نتاعهم، نلقاه ديفيرون دو زيرو، نقولوا ا بي سي دي نو سون با كوبلانير معناتها موش فرد بلان. باهي ساعات يجيب لك دو دروات دلتا، دروات دلتا تعرف لها بوان فيكتور ديريكتور، دروات دلتا بريم تعرف لها بوان مي تعدى بوان بي وفيكتور ديريكتور بي، يقول لك بينهم لي ماهمش كوبلانير. الاجابه سهله، تحسب ديتيرمينون تاع 3 فيكتور، الفيكتور منهم هو ديريكتور تاع دروات دلتا وديريكتور تاع دروات دلتا بريم، هذا اي وهذا في، وفيكتور اخر ثالث متكون من نقطه ا على دروات دلتا ونقطه بي على دروات دلتا بريم كيما تشوفوا لهنا. نحسبوا ديتيرمينون نلقاو ديفيرون زيرو، نقولوا راهو دلتا اي دلتا بريم نون كوبلانير. التصويره نتاعهم باش يكونوا مثلا عندكم بلان بي باش تلقى فيه دروات دلتا والاخرى ماهيش سيكونت مع دلتا بريم وماهيش باراليل خارجه برا، كيما هكا تشوفوا معناتها الكاد دو فيغور يبدا بالطريقه هذه، دلتا بريم ني باراليل ني سيكونت، نقولوا اليوم نون كوبلانير. دونك نشكركم على معناتها الانتباه نتاعكم. هي مجرد محاوله باش نعاون تلامذتنا اللي يعزوا علينا برشا، ونتمنى لكم النجاح والتوفيق، وان شاء الله ربي يفرحكم وفي لقاء معناتها، وان شاء الله ربي يوفقكم. مع السلامه.